مستحيل يا ابو عدنان، مستحيل والف مستحيل. ليش مستحيل؟ الحارة كلها مطبولة بهالسيرة والناس كتير فرحانين. فرمان فرمان، اكيد هالحكي. بتعرف انه نحن من ورا هالقصة رح نتأخر شي 10 ايام. احكي لي شو في؟ من لما تنصرت لهلا المشاكل فوق راسي مثل زخ المطر. ابصر شو في. ذوق البنات يوميا 7 المساء على LBCI وال LDC.